المشوار هون بالاسواق الشعبية ممتع، ومع محمد، ومع محمد اكيد. تعالوا كلكم مع محمد يعني، ومعي. والطرابلس معروفة بالسمك صح؟ طبعا كتانيه سمسميه. وقولوا محمد من قلب لبنان هو اللي اخترع لها الاسم. عشي بتعرفي فوائد الموز، ما بياكل الا موز، كريان بيه. وهيدا الفرن الغير شكل، شوفوا هالاجواء، اجواء الخبيز. طازة الدجاجات هياهم. بيرة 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 بيرة. هذا خاصة فرش الازاز وهيك تبع الطفولة. طبعا. يلا بلدولة. يا سلام يا عين يا عين، غير شكل. يا سلام. يسعد صباحكم وان شاء الله تكونوا بخير يا رب. اليوم الفيديو من طرابلس. اليوم جاي اعمل جولة باسواق طرابلس الشعبية. شو في احلى من اسواق طرابلس والناس الطيبة، وهيك ناكل عرنوس الذرة والمعجوقه، سندويش المغربية، وكثير قصص طيبة بيختصوا فيها اهل طرابلس الطيبين. بتمنى هيدا الفيديو ينال اعجابكم، واذا حبيتوه ما تنسونا بال like وال share وال subscribe والكومنتات الحلوة مثلكم. وبتمنى من اللي ما عمل اشتراك بالقناة يعمل اشتراك ويفعل زر الجرس حتى يوصلوا كل جديد عن لبنان. بحبكم كثير وبكبر فيكم. يسعد صباحك مدام نادية. صباحك. منورة طرابلس. تسلم. جاهزة لنعمل جولة بأسواق طرابلس الشعبية؟ أكيد أنا اللي جاهزة. طالعة قبل ولا ما طالعة؟ لا، على الأسواق الشعبية ما طالعة، طالعة على طرابلس. اليوم أنا حعرفك على الأسواق الشعبية بطرابلس، من أروع الأسواق. يلا يلا. محمد، أخذت تليفونك الثاني أنت؟ ايه. مدام نادية، أول محطة بالأسواق الشعبية ملك ما فينا الصفيحة. ما فينا نجي على طرابلس بلا ما نقصد ملك الصفيحة مصطفى. كثير مهضوم المكان، كثير مهضوم. خلينا نشوف. وإذا اسمه ملك معناتها ملك بالشيء اللي بيعمله. هيدول شو بتحشوهن؟ لحمة وخضرة. لحمة وخضرة. مهضومين. هيدا الخبز بينعمل عندكم؟ لا، بنجيبه نحن، بنوصي عليه. بتوصوا عليه. يا سلام يا عين يا عين، غير شكل. يا سلام. هيدي الصفيحة الطرابلسية. أكيد. شو بتختلف الصفيحة الطرابلسية عن غير الصفيحة؟ لا، هي الطرابلسية تتميز إنه هي بالخبز، تفرق عن البعلبكية بالعجين هذيك مثلا. أحسنت، بس هل بتختلف ببهاراتها هيك؟ هلا يعني فيك تقولي هيك شيء. ايه، إلها نكهة خاصة. إلها نكهة، والخبزة بتلعب دور. قلت لي شو بيميز هيدي الصفيحة عن غير الصفيحة؟ هلا اللي بيميزها بالنسبة لنا نحن الخلطة تاعتنا. الخلطة والبهارات، والهي ودائما الخبزة هي تميزها عن الصفيحة الثانية. على فكرة كثير حلوة فكرة الخبز، كثير مهضومة، غير كل الأماكن يعني. مدام نادية، أنا بعرف إنه هيدا الشيء غلط، بس أنا بعشق هيدا الشيء يكون محروق، ما بقدر بحبه. ليك هلا المحروق مكروه أكله، بس بحبه محمص. إيه محمص، okay. محمر مثلا. محمر. okay. هيك محروقة. هلا دائما الإنسان بياكل على ذوقه، كل إنسان على ذوقك والبص على ذوق الناس. في ناس بتحبها بيضة، في ناس بتحبها سوداء، بس محروقة، في ناس بتحبها محمصة. بضر بضر. أكيد، إيه طبعا. المحروق بضر، بدنا نمشي بالشيء الصحي السليم. مدام نادية كمان بدي فرجيك المكان. كثير مهضوم، كثير حبيت المكان لأنه كله حجر قديم. هلا مكتوب إنه مؤسس بال 98، بس أكيد البيت أقدم من هيك بكثير. لا بس محطوط شو بيقدموا. صفيحة سجق، حمص بطحينة، لبن عيران، عصير، ماء، مي. والمكان كتير مهضوم. شوف ملك السفيحة مدام نادية هلا عم بيعمل شيء مختلف. اكيد. هيدي شو؟ هيدي السجق. سجق. عادة نحن بنعملها هيك، سجق واحيانا حلو. بجبنة. جبنة؟ جبنة موزاريلا. لكن هيدا ثنتين ولا واحدة؟ ثنتين. مدام نادية باسواق طرابلس، بما انك انت اول مرة بتطلعي، ايه ليك شو مهضوم بعدهم على المحل. الاشياء القديمة اللي بتتصنع، الخشبيات، يعني مدقه الخشبيات. الثوم، المعالق. ليك هيدي لشهر رمضان للي بده يعمل. هيدي لكعك العباس كعك العباس، في اشكال مختلفة، طوابع معمول، كثير قصص. ليكي كمان هون بتفوتي على المعمل. حلو، بيصنعوا هون. إيه، هون، هون. واو. يعني عندك طوابع المعمول. كثير حلو، كثير حلو، كثير حلو انك تشوف هيدا الشيء. مدام نادية شوفي لي هالسلقات شو حلوين، ما شاء الله، شو هالترتيب وشو هالذوق. هيدول اهل طرابلس. الله يخليك طول عمرك. فهون عندنا بسطة سلق، شو في اطيب من السلق وضلوع السلق؟ كثير طيب. قد ايه ربطة السلق؟ 60000. تمام، يعطيك العافية. هيك ولا هيك؟ هيك. فهلا نحن حنعمل جولتنا بسوق طرابلس الشعبي. هون دخلنا على السوق هلا، مزبوط. صحيح. مدام نادية هون في مناشف اذا إيه. بدك. انا كنت قايله بدي اشتري مناشف، بدي شيء طري، بدي اعرف كيفك منيحة. تسلمي لي. قد ايه المناشف؟ مين؟ 400 جوز 400,000، في كبير وصغير. وهون الحاج بقلب سوق طرابلس بيعمل اطيب كعكه طرابلسيه. حاج، قد ايه صار لك هون بسوق طرابلس؟ تقريبا شو 30 سنة. 30 سنة بتعمل هيدي الكعكه الطرابلسيه. ايه. على الفحم. هيدي عم تحط فيها جبنه شلل. هذا شلل، ايه. بالعادة شو بتحط فيها؟ عكاوي شلل، حسب، وبيكون حسب الزبون وخضرة. حسب طلب الزبون. ايه، على الطلب. بتحضرهم قبل وبتحطهم ايه على ايه، اللي بده بحط له كل شيء حسب الطلب. مدام نادية، ايه، حنكمل جولتنا بطرابلس، طبعا لانك انت وقفتي واشتريتي مناشف. صحيح. واشتريتي ثياب. اخذتي مناشف قطن؟ ايه اكيد قطن 100%، انا ما باخذ الا قطن 100%، ما باخذ شيء. في اسعار كثير حلوة، عندنا 5 دولار، 10 دولار، بنطلون جينز ب 10 دولار. شوفي مدام نادية هيدي العربية الذرة شو حلوة. الذرة شيء حلو. الحلو بطرابلس انه وين ما بتبرمي بتلاقي الكعكة الطرابلسية، يعني بكل الاسواق هيدي كعكة مشهورة، طرابلسية. هيدي مشهورة هون حبيبي، كعكة طرابلسية. بتلاقي اسواق ذهب، اسواق ثياب. شو اطيب شيء انت وصغيرة؟ غزل البنات. غزل البنات، بس هيدا غسل الصبايا. غزل الصبايا. ببيروت ما عدنا نلاقي هذا الشيء، بطرابلس بنلاقي هذا الشيء، غزل البنات. خلينا نكمل. محمد كيفك؟ كيفك؟ شو اخبار؟ مدام نادية، الحلو بسوق طرابلس من اليوم التقيت باحد متابعيني. حبيب منور قلبي. طرابلس. حبيب قلبي. انت من هون؟ نعم، انا من المنيا. يعني تابع ل 10 دقايق من هون للمنيا. طرابلس، من وين جاي؟ من المنيا، من سيدني استراليا. من استراليا. نعم. شو رايك بلبنان؟ بجنن. ما في احلى من لبنان. اكيد ما في احلى منه. مبسوطين هون؟ اكيد. جاي انت والعائلة؟ اي نعم. شو رايك حبيب قلبي. تنبسطوا بكل رحله كثير حلوة. الله يخليك يا منورين رب. لبنان. حبيب قلبي، حبيب قلبي. حبيب القلب. أول مرة اشتريت هيك من عندك. الله يخليك. مدام نادية، هون عندنا محل ثياب ولادة. محلات ثياب ولادة، محلات مش ثياب محل ولادة. ومحلات ثياب نسائي ومحلات ثياب رجالي، حتى اللي بيحبوا يجيبوا هيك شكلات لاولادهم، ليك ما احلاهم. ها شكلات للبنات. عندك شي عرس؟ ثياب داخلية. أنا ما عندي، لا هلا ما عندي عرس. أي حدا عنده عرس بيشوف هالفساتين. كمان في فساتين سهرة وعرايس. صور المحل إذا حدا بيهمه الأمر، الاسم. عم نصور. مناديل، اكسسوارات. مناديل. تجميل، عطور طبيعية، ها حبوب، بهارات، مكسرات. عكرة، أهم شيء عكرة. هيدا راحوا الأكلات، ما في أكل. صحتين. ليك الكعكة الطرابلسية، يعني طبعا. بكل ليكي لوين جبتك أنا؟ عند الدبوسة. بكل كم فشخة بتلاقي عند الدبوسة. هيدي الكعكة الطرابلسية. هيدي بيسموها، تعي تعي لفرجيك، تعي تعي. كيفك؟ شو أخبارك؟ تمام؟ بتعرفيها هي شو هي؟ لا والله. أبدا؟ تعي تفرجي. شو كعكة بجبنة هاي؟ لا، هيدي المعجوقة الطرابلسية. معجوقة؟ ايه. الله لا يعجق حدا. شوفي شو هيدي؟ أول مرة بشوفها أنا. أنت وين بدك تشوفيها إذا ما جاي على طرابلس وسوق طرابلس؟ هي عم يدعكوها بشو؟ سكر ناعم. سكر ناعم. حلو، ما شاء الله. بحطوها هيك بهالكعكة، بيعملوها هيك. ايه والله أول مرة بشوفها هيدي. وبلفوها. هلا هون اللي هون كمان أول مرة بتشوفيها، مغربية. المغربية هيدي بلفوها بالساندويش. أها، هيدي غريبة كمان. يعني هودي مثل كأنه اشياء بتنعمل بس بطرابلس. طبعا. شوفي هون هي هالمغربية، البصل، الحمص. اللي بده يطبخها مثلا بيعطوك اغراضهم، اغراضها المغربية. بيعطوك اياهم وانت بتطبقهم بالبيت. انت بس تطبقيها مع بهاراتها مع كل شيء. حلو حلو حلو. كيفك؟ تمام، كيفك؟ الحمد لله، شو اخبارك؟ شكرا. حرك لي هالمغربيات لقلك. هيدي بس اهل طرابلس بيعملوها، بتقلوها بالسمنه. صح. شو مدام نادية؟ شايفك؟ حلو المنظر، المنظر بشهي صراحة. المنظر ما شاء الله. شوفي كيف بلفوها بالساندويش. إيه، هيدا شيء جديد صراحة، نحن مش معودين عليه، بس منظره حلو. وبتنلف. هلا اطلع معهم، اطلعوا اخوك من هون؟ اطلع شوف. وهيدا اطيب ساندويش مغربية. مدام نادية، ما في أحلى من محلات العطارين. حلوة. شوفي كل حلوة. شيء. حلو هيك لما بتشوف الاشياء قدامك كتير. صح. حلو المنظر. يعطيكم العافية. قد صار لكم هذا المحل فاتحينه؟ هذا محل قديم. قديم، قد ايه صار له؟ يعني بدك تحكي بال40 50 سنة. ما شاء الله. هذا محل اشهر محل عطارة صدر بسوق العطارين. اشهر محل الشهال. صح، هن جابوا العطارة على السوق. هذا سوق عمره فوق ال 750 سنة ومشهور بالعطارة. حلو. بس مع الايام قلب ثياب واحذية وصار يتطور. وبرضه هو كان حلو. اسسه بالعطارة. كان هيدا السوق هو معروف بسوق العطارين من اكثر من 750 سنة، من على زمان الامير منصور قلاوون. ما شاء الله. هو اللي عمر المنطقة، وفي عقود قديمة. يعني كان مع الايام تطور اكيد، بس مين جاب العطار على هيدا المنطقة؟ هن مؤسسة الشهال كان قديم. يعني هي بلشت هون، يعني سوق العطاره بلش هون. هيدا كان كله عطاره. بعدين مع الايام تطور، صاروا ملبوسات وثياب، ايه تنوع، بس السابق يعني التاريخ تاعه قديم، يعني التراث تاعه السابق 750 سنة. البناء رائع. اكيد هذه العقود كل اللي شايفتيها من يوم ما تعمر الجامع المنصوري الكبير، على عهد الجامع تعمر هذا المنطقة. يعني في هون زقاقات قديمة، عقود قديمة قديمة، يعني في سلالم لهلا من 750 سنة ما تغيرت. ما شاء الله. ايه ما تغيرت ابدا. الله يضيف الكلى. حلو. المسالك البوليه. يعني بينشرب؟ شرب مي عادي، بينقع بينشرب. بينشرب. ايه، وفيك تغسلي وشك. السمخ العربي. السمغ العربي. صح. حلو. ايه، في يستعملوا جوا ومن برا الواحد. تغسلي الوش. بس هل بده عناية خاصة، مثل بدك تغسله قبل أو شيء من هالنوع؟ لا لا عادي، هذا ما بده شيء. عادي ما بده شيء. مرة جابت منه هيدا على كريم. لا هيداك لبان ذكري، هيدا الصمغ العربي غير. اللبان هيدا أحسن يمكن. اللبان الذكري هي جابت. أنا عمل لي حساسية اللبان الذكري. اللبان. ايه. ايه ممكن حسب انت شو. اللبان فكرت نانسي عجرم. لا لا كثير. برافو اذا نانسي عجرم ورم، بس هو مش انه عبى ورم عمل لي حساسية. تحسس، او يمكن انت تكوني في شيء ما ناسبك. طيب هل هيدا نفس ولا لا؟ ما خص. انا هيدا تحت التجارب. يعني حتى ناس مجربينه كثير مهم. هيدا 400,000 شو؟ لا هدي شو بدك، قديم. هاي قديمة كثير. شوي غالي هيدا. شو قد ايه هيدا؟ قد ايه تقريبا؟ لقيه ب 500. يعني مش 400. لا مش 400. كانت مدام نادية إذا هيدي المسكة الأصلية 100%. شو قلت لها؟ 100% على مسؤوليتي. مهلبية، مهلبية وتبعته، وتبعت مدام نادية نختبره. بس والله $20 لوقية. صح. بس ما تخلي لي اياهم بودرة. وقية بوقية ولا أكثر؟ لا وقية التبخير هيدا للوجه أكيد. قال للشرب، الصمغ العربي للشرب قال، صح؟ وللوجه والتهابات المسالك. غسيل الوش. يعني قد كم حبة الواحد بحط يعني بالكباية؟ انت بدك تعملي كباية هون هالقد بينقعهم قبل بيوم ولا كمان ممكن من عشية بيغطيهم وبيشرب؟ بتنقعيهم الصبح بتشربيهم على الريق كمان بيعطي نتيجة. كمان على الريق افضل وافضل. أكيد. هل ممكن أكيد. الواحد يتحسس او كل شيء او يأذي المعدة؟ كل شيء على الريق اهم. ليه؟ المعدة نظيف وقت اللي بتاخذي الكباية بنظف الرواية، بنظف المصارين، بطريقة افضل، الكلاوي كله بينزل. هل ممكن حدا يتحسس من هيدا الموضوع أنا او ما يناسبه؟ ابدا لحديت هلا ما في، يعني كل اللي عم يستعملوه اللي عم ياخذوه ما في شكاوى ابدا نهائيا. تفضل الملوخية ذهب. تفضل يا مدام. المشوار هون بالاسواق الشعبية ممتع، ومع محمد، ومع محمد اكيد. تعالوا كلكم مع محمد يعني ومعي، لانه عن جد الهضامه بدهم يشاركونا بمشاوير. اللي عم يحضر ما عم يعرف ليش عم نضحك. فخلينا نكمل جولتنا باسواق طرابلس. شوفي الجوز، يعطيكم العافية. هون المكسرات. شو مدام نادية؟ ايه لا مكسرات ما بدي، انا اشتريت. دوقي مدام نادية. انا اشتريت. مدام نادية دوقي. دوق انت، دوق انت. طب انا صراحة الجوز. الحمد والشكر لله. يا شكل. مدام نادية هون بطرابلس. ايه الحلو بطرابلس انه بيقولوا لك انه اللحم مثلج. بيقولوا ايه شو بيقول لك انه اللحم مثلج، ما بغشك، لحم طازة، لحم طازة، لحم مثلج. الصراحة حلو الصراحة، حر الواحد يشتري، حر لا، صح ولا لا؟ ليك انا الصدق مع ربنا هو اهم شيء. من شهر ونص كان الكيلو ب 500، قد ايه هلا الكيلو؟ بعده ما غلي، بعده منيح حلو. هيدي شو الملسة؟ هيدي الملسة. خلينا نكمل. انا بتعرف شو بيجذبني؟ بيجذبني هيدي الالوان مدام ناديه، ليكي. حلو المنظر، حلو المنظر، رائع المنظر، حلو المنظر. طيب شوفي هالورقات العنب، الكبيس الملفوف والقرنبيط، كبيس الباذنجان. وراك في سمك يا محمد. حنرجع للسمك، خلينا هلا بالكبيس، بالمنظر الحلو. بالحار، في حار، في شطة، في زيتون على أشكاله وأنواعه، في طحينة، في زيت زيتون. عفوا، هون جينا على السمك. شوفي هالأسماك، عندنا كثير أنواع من السمك. السمك على أشكاله وأنواعه. وهون عندنا خضار. بصل 3 ب 100، بصل 3 ب 100، بصل 3 ب 100. كمان هون في عنا سمك، stand سمك. والطرابلس معروفة بالسمك صح؟ طبعا. كمان مشهورين باللحمة يعني الأسواق. هون عنا محل أجبان وألبان. هون عنا محل حلويات، شكلها ولعانة عروضات اليوم. هيدي الحلويات الطرابلسية، يعطيك العافية. هيدي شو؟ هيدي اللوزية. هيدي شو؟ بذر الكتان، هيدي كتانية. ايوه كتانية. انا اخترعت لها اسم، انا اخترع هيدي، بتسموها كتانية هون بطرابلس. عن جد؟ لا انا اخترعت لها اياها هيدا. شو عم تحكي؟ هيك طلعت معي. هلا طلعت معك؟ طلعت. انت شو بتسموها؟ بذرية. بذرية؟ كتانية. سمسمية. وقولوا محمد من قلب لبنان هو اللي اخترع لها الاسم. اديله بالجامد. شو عندك هون حلويات؟ فرجيني. معمول التمر. معمول التمر، وهيدا معمول بجوز. معمول بجوز، وهيدي السمسمية، وهيدا البقلاوة. هيدي الحلويات الطرابلسية. هي شو؟ مفروكة. هيدي مفروكة. مفروكة. بس الأحسن تغطيها. يعطيك العافية. الله. شو مدام نادية، كيف لقيتي لي هالأسواق؟ هون جينا لعند الأكل الطيب، هيدا الكروش والأبوات والفوارغ. وينك يا أم إياد؟ كمان هون في أسماك مدام نادية. كريانة بية، يلا كريانة بية الباص. ما في كيلو هلا وسهلا. كريانة بية حجة، حجة. بتعرفي فوائد الموز، ما بياكل الا موز. كريانة بية. مغنيسيوم، مغنيسيوم، مغنيسيوم. يلا كريانة بية الموز، كريانة بية موز، كريانة بية. يلا ودينه اياها، ودينه اياها. كريانة بية يلا. فبيع والبيع فروج احسن ما تحت الدروج. بيعوا لابو بكر. ما شاء الله ما شاء الله، جاوبي بس. امرك امرك امرك، يلا ها. شكرا. وهيدي الحلويات كمان بطرابلس، والكعك على انواعه. حبيب قلبي حبيبي. حلويات الطبوش. هلا مدام نادية، اطيب شيء هيدول العوامات. العوامات انت والمشبك بتحبهم. والهولة. شو هيدا؟ قرمشات. شو عندك هون حلويات؟ اللحمة عجين طرابلسي. هيدي شو؟ فيصلية وفطاير بالقشطة، وهيدي الكنافة بالقشطة. شو مدام نادية؟ بلشت تجيبي اغراض وموز؟ انا ايه يعني السوق خضرة، شو بده يجيب الواحد؟ تعال نشوف هالكروش والابوات والفوارغ. انا هيدي صراحة ما بشتريها، انا اجمالا بحب اكلها من عند مكان أم إياد. نظيف، عند ام اياد، ما هي نظيف كلها. ومهفهف، لانه بده شغل كتير فيه وتعب. طبعا يعني بدك وبده تاكل هيك نظافة اكل كتير. روح عند ام اياد. 100%. على اليوتيوب من قلب لبنان. من قلب لبنان على اليوتيوب. احلى شبينه من عندنا، يلا. الشبينه من عندنا، احلى شبينه من عندنا، يلا الشبينه من عندنا. هلا بعدنا 10000. خلصنا اول part، نفوت على ثاني part. يعني نمشي كل هيدا؟ بدك تمشي مشي نرجع؟ حلو. هلا هيدا سوق الخضرة، هون بتلاقي أكثر شيء خضرة. ايه بس ما في حمل، أنا بإيدي شو بدي حمل لحمل. هون عندنا المانجا، هلا الكستنة، هلا أيام الكستنة والبرد. مدام نادية شوفي لي هالرمانات. قد الرمان؟ قد الكستنة مش غالية على فكرة. هيدا الدجاج على انواعه، طازة. الدجاجات هياهم ذبح طازة. بلش ينزل الفريز اول ما شاء الله، الموسم. قد وحبتهم الفريز؟ كبيرة يعني. فواكه بتشهي الصراحة. هيدي الأفران القديمة اللي بسوق طرابلس. شوفي مدام نادية، هيدي ما بتلاقيها إلا بطرابلس. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. صور الاسود، صور الاسود، هذا خبز الاسود الطرابلسي. خبز الأسود الطرابلسي. يا بهالبردات بدها أكلة لوبي بدرية. بتحبيها بلحمة ولا أنا بحبها بزيت وبحبها بلحمة، بفضلها بزيت، بس بالبرد بدها تكون بلحمة وزوم. أنا ما كنت أحبها بلحمة. لا أنا بحبها. عم هيك مرة أكلتها. لا بحبها بحبها. هو بالبرد مش طيبة اللوبيا بزيت، خلقت للصيف، واللوبيا بلحمة للبرد. يعني أنا ما كثير برغبها، بس بعرف هيك مرة هيك أكلتها، كانت أمي عملتها كثير طيبة. خليها تعملها دايما نفس الشيء لك. وبعزمك. ايه okay. نعزم كل حدا عم يحضرنا على اللوبيا بلحمة. وهلا عم ينزل الفول. هيدا التين. حلو الحماس، حلو الحماس، حلو. ايه حلو يعني في motivation للبيع وللشغل بتعرفي انا وعم صور انه اكثر ناس عم فكر فيهم اللي حينبسطوا بهذا الفيديو اللي هن المغتربين، اهل طرابلس تحديدا يعني. وحياة الله انا لا شعوريا بصير بفكر فيهم انه قديش حينبسطوا بهذا الفيديو، لانه ما عندهم هيك. يعني حلو حلو يسترجعوا ذكريات الطفولة كمان، ذكريات خاصة بلدهم اللي بيكون من طرابلس. صحيح. ليكوا منظر هالبندورة شو حلوة. حبيبي الله يرزقك. بسوق طرابلس كل شيء بتلاقي مدام نادية، في حماس، في حماس، صيني، خضرة، لحمة. 400 هدول خرج السلق. هدول اللي جاي على باله بطاطا وبيض بياخذ منهم. 400. البندورة بدولار. خلينا نحكي على اللبناني ب 90000. نادية هون الجاتو تبع الطفولة، يعني هيدا ما حدا لبناني صغير الا ما يكون عنده هاي اكل منهم. الذكريات، هيدي كانوا يحطوها بيعرفها. هيدي بهالعلبة و رائعين الصراحة. ايه مظبوط، هذا خاصة فرش الازاز وهيك تبع الطفولة. طبعا. هذا جديد هلا عاملينها بكرتونة كمان. هيدي بالكرتون، بس هيدي هي الاساس، بتكون بقلب العلبة. طيب اعطيني من هون بس. يا بس مدام نادية شكلك بدك تعملي بطاطا وبيض. بدي اعمل كمان بوريه بالصينية، فيي اعمل بطاطا بوريه. فيهم ايه بطاطا بوريه مع لحمة. اكيد طرابلس ام الفقير. كوسة 3 ب كوسة. هيك استني بقى البطاطا الأربعة ب 100. بيستحق ناخذ منه لانه العربايه كثير مرتبه. في حطهم بس شوي هون. انا بعشق البساط المرتبة هيك الملفته. في احلى من هيك بضاعة؟ لا ما في. سوق العطورين، سوق العطورين، سوق الحيوان، سوق الطيب. يلا 400 بطاطا. اسعار حلوة ولا لا؟ كلها بتصير احلى شيء عندنا. السوق 200 محل، عمره 200 سنة للسوق. وطرابلس ام الفقير. ام الفقير، ام الدنيا. اكيد. شو مدام نادية، شو عم تنقي هالبندورات الغير شكل؟ بندورات لونهم بجنن. هول شو بدهم؟ هول شو بدهم؟ شو بدهم؟ بدهم يخنة بندورة. اوه، او كبة بندورة ممكن كمان. هلا اعمل له follow. عنا هون الشنكليش اطيب وانضف شنكليش، والزيتون الاسود. يلا بندورة. ريحتهم بتشهي الشنكليش. شوف لي قد ايه بيطلعوا. وعندنا الجوز البلدي كمان. ها؟ 160. طيب. وهيدا نجاص. كيلو ونص يعني. عندنا حملة كتير كبيرة يعني، أخذنا أغراضنا اليوم من طرابلس. ايه ايه، اسمنا هون يعني لازم نستغل أو نستفيد من هالمجية. قد ايه بت؟ قد ايه؟ أخذنا أفوكا، أخذنا مانجا، وأخذنا قشطة. مدام نادية ما أخذنا فريز. بلا أخذت. أنت أخذتي؟ أكيد. okay، هلا أنا صار دوري نقي فريز. هاي حصورك، تكرم عينك. صورت عندكم على فكرة، صورت ولا لا؟ بلا انت صورت، ايه ما قلت اللوبيا. وهيدا الفرن الغير شكل. شوفوا هالاجواء، اجواء الخبيز، الاجواء الرائعة. 75 بس عسل. روحي بعدين بعدين كيلو ونص. ليك اعطيني شي 100 خبز هذا صغير ابيض ابيض نصفيه. عم نشوف شو كنت عم تقولي له؟ الله يبعث له بنت الحلال ويبيض بيض حظه، لانه عم بيقول لي ادعي لي الله شو لاقي لي عروس. ان شاء الله. نعم 100. اليوم مدام نادية اخذت كل اغراضها من طرابلس. انا صحيح. انا صابت من كم يوم جبت من سوق الطيب، لما كنت بسوق الطيب السبت، فاخذت الاشياء اللي ناقصتني هلا بس. بدك بطاطا؟ يا الله كريم يا رب. شو عم تعمل؟ لحمة مفرومة؟ مفرومة نفس اللي بدك اياها. سودا قلوب دبوس 150. لك مدام نادية بتعملي فطاير. والله الهندبة طيبة، شو بدي اقول لك؟ هندبة هيدي لا، هندبة فكرك عم تاخذي سبانخ. ها؟ كلها 150. لا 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 كتار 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 كتار، بس ايه لا لا كام بس شوي، بس شوي، دقيقة شوي خليني اشوفهم. حبيبتي هون مسمكة الزين. خبرني شو في عندك اصناف من السمك؟ بقى عندي بلدي وعندي تركي. البلدي عندك ابو شوكي، ذهبان صخري، ابو شوكي صخري، دجاج، تريخور، شكمري، غبص تركي، عفشة بلدية مشكلة، ريدس، سرغوص، أسد، أبو شوكي وسط، غبص تركي، عرموط. هيدول كلهم بس بمسمكة الزين. نورت محلك هيدا، شو بدك تكرم عينك؟ هيدي مدام نادية محملة غراضة. مدام نادية لو في عندها أكثر من إيدتين بتحمل بعد شي 10 أكياس. يعني أنا إيد عم صور فيها وإيد حامل غراضي، ما فيني. صحيح، هلا بدك تساعدني بس، هلأ بس لأنه ما طفي بقى الكاميرا. فيي. عجبوكي هالجزرات؟ ايه حلوين وصغار، حلوين وصغار، يعني الشغلة اللي مهضومة وحلوه، لك ما احلاهم. بس والسعر كمان ممتاز. عدا انه السعر قد إيه ممتاز، الكيلو؟ مهضومين. 50000 كيلو. بلديات، لك ما احلاهم. محطوط 50000. يعني نحن مرابح بسيطة كثير كثير كثير. صح صح صح، بس منظرهم حلو. كيلي كم كيلو عم تحط لي؟ كيليان ولا اكثر؟ لا لا خلص كيليان بزيادة. رح تاكل الجزرة من دون تغسيل. اشتهيتها الصراحة، مسحتها بلا بإيدي. تغسيل؟ مسحتها بإيدي. يعني قول بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله هيك يكون عندنا مناعة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في بعدين السماء بدي لك إياهم قبل ما وهو تشتري. السميع العليم. أنا اشتريت قبل ما تدوق. أكيد أصلاً. مسامحنا. لا أهلا وسهلا فيكم. حبيبي. اشتريت قبل أهلا وسهلا فيكم يعني. قبل ما تدوق، لأنه رائعون. منظرهم بجنن. لا بس منظرهم، رائعون. طعمتهم. انت عم تشتري نفسية. كمان طبعا أكيد. الأكل نفس والرزق نفس، كمان نفس الشيء. صح. يعني هاي هذه رزقتنا وهذه معيشتنا. الله يبارك لكم، الله يوسع عليكم يا رب. الله يوسع عليكم جميعا. تسلمي يا رب، الله يحفظك. موفقة بالجزرات مدام نادية، كثير طيبين. بعرف. اهلا وسهلا فيك. عصريهم واعزمينا على كباية عصير اكيد جزر. اكيد، لأنه عصير جزر جزر بلدي صغير بأول نظر، وهيدا المهم بهيدي الايام. نحن في بشغلنا بنتعرض لشغلات، يعني لضغوط الحياة. مثلا لنفرض انه اليوم الجزر عم تشتريه ب 30، فجأة بكره بتصفي ب 60، فالزبون اللي عم ياخده انت منك مثلا ب 50، اللي بتقول له بكره تاني يوم ب 70 او كذا، ما حيستوعب. ليش؟ لانه فترة قصيرة كثير للتغيير. هذا التغيير عم يأثر على البيع وعلى الشراء وعم يأثر في تقلبات بالاسعار، تقلبات سريعة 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 كثير. بس الناس عارفة الظروف اللي البلد عم يمرق فيها كثير، ولكن الفئة المنطقة الشعبيات هون اللي نحن فيها، المناطق الشعبية عم تعاني، عم تعاني. يعني في ناس يعني بتطلع 10 دولار بالأرخص. طبعا بتضل بتفتش على الارخص وعلى الاحسن لحتى يقدروا يستمروا بهالحياة. صحيح، لانه الانسان عنده ظروفه. صحيح، لانه بتعرفي انت انه اجت الازمة 2019 كانت كارثة على البشر، تحول جذري كثير بوضع الاقتصادي للبلد. يعني رجعت اجتك ما يسمى بالثورة، الثورة واللي بعدين علبوها مثل ما هن بدهم يجربوها. نرجع في عندك الانفجار تبع بيروت اللي اخذ الاخضر واليابس، والسرقات والحكومات المتعاقبة يلي كلياتها ما بتسوي. اللي مين بيدفع ثمنها؟ نحن المواطن اللي عم الشعب، لانه اغلبية الحكومات لنا 50 سنة عم يتعاقبوا حكومات هي نفسها، بس بتقوم طربوش وبينحط طربوش، اكثر من هيك ما في. بس انه تغيير اقتصادي كثير، اجتماعي، رؤوس اقلام ما في هي الا. ان شاء الله بدنا نتامل بالخير وننتظر الفرج دائما. نحن عم نتامل، بس نحن هلا نحن متاملين الاسوء. لا ما لازم، ما قولي لي ليش الاسباب؟ عفوا عفوا عفوا. اليوم ما تستهوني بالوضع كلياته البلد. لا أبداً أبداً، البلد كلياته نسيج متواصل. اذا انضرب جنوب يعني نحن عم ناكلها بالوقت نفسه. بدي الشعب يفهم انه كل اجزاء الوطن كل مترابطة مترابطة مع بعضها، ما في حدا احسن من حدا. 100%. ولما انت عم تستهدفي منطقة معينة عم تستهدف بشكل عام، عم يستهدفوكي انت، عم يستهدفوا بلد، عم يستهدفوا لبنان، عم يستهدفوا ارض، عم يستهدفوا شعب. لما عم يفوتوا بيحتلوا مدن او قرى، ما هيدي يعني مين؟ ما هيدي قرانا واهلنا واحبابنا واصحابنا. والله كلك شهامه بهيدا الحكي. هيدي هي الحقيقة، ولكن بالفعل الناس كلياتها في قلة وعي كثير كثير، وانت بتعرفي الضغوط السياسية والحكومات الديكتاتوريه والاساليب العسكرية اللي كانت موجودة، صار في اعماء جذري بالنسبة للمواطن. بس هيدا وعدم وعدم مسؤولية وعدم تربيه، لانه لما بتنفقد التربية بينفقد الاخلاق، ولما بتنفقد الاخلاق كل شيء صار مباح. انما الامم الاخلاق وما بقيت، فان هم ذهبت اخلاقهم ذهبوا. نحن لما بتشوفي الحبة والشفره والحشيشه، اصحاب القيمين يلي هن محتلين كانوا عم يسهلوا الامور، فانت شو بتتاملي؟ بدنا نتامل دائما الخير. بنرجع نحن املنا بالله كثير كثير. نعم. وطول ما في امل بالله ان شاء الله اكيد لابد ما يجي الفرج ان شاء الله باذن علينا الله. وعليكم ان شاء بس الله. ان شاء الله ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما في انفسهم. تغيير نحن بده يكون في عندنا نوايا حسنه في الوعي. يعني حتى فينا ندعي انه الشعب ان شاء الله يوعى ويقدر يفهم انه لازم يتغير. انا برايي انه بده شغل كثير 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 على مستوى الثقافي، على مستوى الأمنية، على مستوى الوطني والحس الوطني، لحتى نرتقي للأفضل ونتأمل ساعتها خير. الأمل بالله. سؤالي الشهير، في أحلى من لبنان؟ ليك بالعالم كلياته ما في أحلى. أنت اليوم معلش لو بتفتل الدنيا كلياتها، حتى سمك السلمون، سمك السلمون لما بيجي ترم محل ولادته وبده يموت بي بي بيروح بي بي يعني شو بدي اقول لك، بيسبح بعكس التيار بقوات رهيبة وبيقفز وبيموت بالمكان اللي هو موجود. مش حافظ الانسان يلي الله خلق له تفكير وعقل وجمال وجذوره مجذره بالارض كيف بده يكون؟ فبالطبيعي ما في مثل بلده الواحد ما في بلده. هذا المختصر فيه. حلوة كثير. ما في احلى من لبنان اكيد، بس نحن لازم يكون شعبه اوعى من هيك، عرفت كيف؟ ومنتأمل ومنتأمل الحكومات انه الناس اصبحت بحاله هستيريه، عرفت؟ ما بيمشي الحال انه تمسك الناس وتحطهم بالحبس، بيمشي تعمل لهم طرق اصلاحية واقتصادية ومعامل وانماء لحتى يمشي البلد. وممنوع اللبنانية ما يكونوا ايد وحده، لازم يكون إيد لازم اكيد، ولا مثل حكاية اكلت يوم اكل الثور الابيض. هذا ما لي علاقة، بكره بيجي الدار علاك، ما بيمشي الحال. احسنت احسنت، شكرا كثير لك. اهلا وسهلا فيكم. يعني شو بدي اخبركم، ما رح فيي استعين بمحمد الا لا تخلص الجولة. ايد حامل فيها كياسه وايد عم صور، ايد عم صور فيها. ايه. البردقان. ها؟ اعطيني يا المعروف كيس. كل ما تقولي ما بدك تشتري بقى اغراض. ليك انا حقيقة بحب الفواكه كثير. انا بحب الفواكه، بس بتعرفي شو؟ ايه؟ بجيب مثلا كيلو الليمون، okay؟ إيه؟ بشتهيهم. okay. باكل حبه. لا نحن اكلين فواكه. السلام صراحة. عليكم. نحن لا، نحن اكلين فواكه، وانا بحب دايما بالليل خصوصي انه اكل شيء خفيف، فباكل شو؟ فواكه. فواكه مشكلة، منشكل. ليكي هالزعترات شو حلوين. هيدا الزعتر الاخضر يعني هيك على سندويشه فيه احمر مع ملح وزيت زيتون. كليان ونص. هاي. مدام نادية كمان هون بتلاقي فرن، افران ايام زمان. هلا في افران. الحقيني لقلك، على تعي. عدد ايدك في افران. تعي معي لقلك. لك الخبز الاسمر انت كثير هل هيدا من اقدم الافران باسواق طرابلس، وما فيني زور سوق طرابلس الشعبي الا شو اسمه الفرن؟ إجي. افران ايام زمان. افران ايام زمان. فخلينا نعمل جولة يعني على الخبيز. كمان كانه ببيت ايام زمان. يلا يعطيكم العافية، كيفكم؟ شو اخباركم؟ تمام؟ يعطيكم الف عافية. شو هالشغل الحلو هيدا؟ ما وهون شاء عم نحط الله. سمسم. ليك هون هيدي العجنة. هيدي العجنة ما شاء الله وبحمده. هيدي العجنة. الله يبارك ويزيد. هون شو بتعملوا بمرحلة العجين؟ بتقرصوا العجين. هون بيقرصوا. وهون هون برق. بترق. هون برق. وهون بيحط للشوي. سمسم. وسهلا. اهلا بك. طمني عنك. بتعرفي الحلو مدام نادي انه بيتذكروني كل مرة بيجي فيها لهون. هذا الحلو. انت والله جاي من بيروت وبدي امرق لعندك وقول لك شو قال لك فضل شاكر؟ قال لك كيفك عفرون على صحة الشوب النوم. صح بطل بده يقول لي. من المماليك. منظر بقلب الفرن شو حلو. اوه اسحب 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 اسحب. اوه شكرا. يا عين يا عين. بيروت. قلب بيروت. من قلب لبنان. احنا قلب لبنان. انا من قلب لبنان. لا لحظة لحظة لحظة. لا بيروت طريق جديدة. نحن القلب. لا اقول لك شغلة. القلب على الشمال. لحظة هاي اسمحوا لي فيها، يعني ممنوع حدا ياخذ اللقب. انا من قلب لبنان. نحن من قلب لبنان. انا من قلب لبنان، كلنا من قلب لبنان. لحظة لحظة، كلنا من قلب لبنان. بلبنان قلبك على الشمال. اكيد. انتوا بالشمال. محمد خبز سخن طالع من الفرن، بدي اياك تذوق. يلا اعطينا شقفة، سميلنا شقفة. القلب على الشمال والشمال بالقلب. شوفوا لي شوفوا لي هالخبز السخن والنار اللي عم تطلع. يا عين يا عين. هيدا على الحطب. ايه؟ بيروت عندكم منه؟ لا ما بلا بلا بلا، لان نحكي الصراحة. لا هيك بلا صورت انا هيك بيروت لشتى يمكن بيروت. طرابلس بنحبها وحبيبتنا وشعبها وشعبها الطيب، بس كمان اسمحوا لي بيروت، انا بعشق بيروت وبعشق طرابلس، بعشق لبنان كله. ها شكرا. نحن كمان هيك، بس كمان نحن عنا افران يعني لازم انتم تنزلوا لعنا كمان. نحن بننزل محل ما بدنا، نحن انا لبناني، كل البلد. لازم تزوروا لبنان، كل لبنان. والنعم. وتزوروا بيروت. لك يا بقول لك يا ان شاء الله تشوفك مرتي على التليفون. على العربون حب مني لإلك. هيدي معمولة من شوفوا. القلب، من القلب للقلب. هيدي من القلب ومن قلب لبنان، هيدي الخبز السخنة الطيبة. شو رايك مدام نادي بهالفرن اللي فوتك عليه؟ ولا اطيب. رائع. من القلب للقلب. يعطيكم العافية شباب، انبسطت شفتكم. يلا الله يحمي قلوبكم. وبس ارجع على طرابلس رح ارجع اجي زوركم. حبيبي. هيدي معمولة بحب. اكيد. ضيع الزلمة. ان شاء الله تكون حلوة. حلوة مثل حكايتك. حبيبي القلب. شوفي لي هالمحل الاجبان والالبان عامل عروضات كثير حلوة. بدي فرجيكي هون هيدا ستاند الزيتون الطيب. شو احمد يا سيدي لعندك؟ الصراحة رائع ستاند، ترتيب ونظافة، شيء رائع. تشكيلة. شوفوا شيء بشهي، كل انواع الزيتون والحر والدبس الفليفلة. اكل الحلوين يا تين، اكل الحلوين يا تين، هذا التين اكل الحلوين. انت هون؟ لا هونيك. مدام نادية ما فيني اجي على طرابلس ما زور هالمحل السمك. شو هيدا؟ هذا كالامار وصبيدي. كالامار وصبيدج. هلا بيطلع كيلو لو والسردين في هلا سردين بعد في؟ لا الحمد لله، الله كرمنا الحمد لله. هي بذري. صفرة هيدي. سردين بزرة. هي بزرة صفرة. وهيدا شو هو السمك؟ هيدا منفخ. منفخ؟ ايه طيب كثير هيدا. هيدا بزر مثله، وهيدا هون ابو شوكة رملي ابيض. ابو شوكة. وهون طريخوت. شو هيدا؟ هيدا كافيار، هيدا بيجي ايه والله كافيار. هيدا كافيار. نحن بنعرف بناكل بالسوشي. كافيار هو بيض ال ايه بناكله بالسوشي، بس هيك ما بيكون هيك، بيكون هيك. هيدا طازة. ايه. هيدا ببغاء. هيدي سمكة الببغاء. سبحان الله اللون. هيدا بوري، وهيدا زربيدي مجلد. قد ايه الكيلو؟ على حسب، هيدا 6.5، هيدا 4، هيدا 4 دولار عم نحكي. لا على الدولار 400,000. 400 عم بحكي على اللبناني. okay على اللبناني 650 600,000. ايه 650,000. هيدا 500. هيدا 400 بوري، وعندك الجاج 900، عندك الببغاء 650 هيلاي، وعندك الغبوس 500، وعندك الغسينه 600، كمان صبيدي مليون. والعرموط؟ عرموط 400، هذا ارجنتيني. 400. ارجنتيني. ابو شوكي 500. السردين؟ 700. والمنفخ كيلو كيلو ونص على كيلو 400,000. الله يوفقك يا رب. واهلا وسهلا فيكم. منور، منورة طرابلس بأهلها الطيبين اللي أنا بعشقهم. حبيب قلبي. حبيبي. أنا انبسطت فيكم قد الدنيا. حبيب القلب. بدي أسألك سؤال، في أحلى من لبنان؟ أكيد ما في. ما في أحلى من لبنان. أكيد ما في، ولا حيكون في. تبرم الكون كله، كل دول العالم مثل لبنان، وخصوصا طرابلس ما بتلاقي. طبعا كل لبنان، كل لبنان حلو وشعبه حلو. كل منطقة منطقتها شيء مميز عن الثاني، وكله أحلى من بعضه. طبعا. واللي بيجي لعنا هون ما بينحط على الراس، بينحط بالقلب. ونحن هون يعني بالنسبة لنا كلياتنا بنحب الغريب والقريب. ومن قلب لبنان لكل قلب بحب لبنان. من قلب لبنان لكل بلد، كل عالم بحب قلب لبنان، وبنحطه كله بقلوبنا. وزورونا بطرابلس وببيروت وبكل المناطق. وعلى الطريق، وعلى القديمة، وعلى التل، وكل طرابلس، وعلى البحر، وعلى الكورنيش، وعلى الضنية. عندك هي حلوة هون بلبنان، بين الجبل والبحر على بعضه ما بيطلعوا معك نص ساعة. أكيد. ما مثل الدول برا، من تروح على البحر، المنطقة الثانية بدك 7 8 ساعات. الله يوفقك ويرزقك يا رب. حبيبي، حبيب القلب. قول هاي للكاميرا. عم تعلقوا، بس انتوا لازم تحبوا بعض هون بالسوق. بعض، تعطيني بوسه. بوسه بوسه. هلا معلش، هلا وين؟ خلص اتحاد. سامحوا سامحوا. سامحوا. هلا اخذنا توك توك لحتى واحلى شيء انه ضيعنا وين صافين السيارة. احلى شيء الركضة بالتيك توك، لانه محملين اغراض بهون وبدنا نروح على السيارة. يعني ضيعنا السيارة وين؟ هلا بدنا نفتش على السيارة مدام نادية، ننزل على بيروت. يعني مش رح نضيع اكيد، لانه معنا ابن حلال رح يوصلنا. ابن طرابلس كمان. ابن طرابلس معروفين هن بالذوق وباللياقة. والله والله منورين. تسلم حبيبي. وهيك بنختم جولتنا بطرابلس. وهيك كان الفيديو اليوم من أسواق طرابلس الشعبية. أكلنا أكل كتير طيب، أهل طرابلس يعني أبدعوا بالكرم اليوم. طعمونا أكلات ما بتاكلوها إلا لما تجوا على طرابلس، لأنه هن أهل طرابلس بس المختصين فيها، من المعجوقة، عرنوس الذرة هيك اللي بالطريق اللي بتشتهوه سخن، الساندويش المغربية، كتير قصص طيبة أكلناها اليوم بطرابلس، واشترينا أغراضنا أنا ومدام نادية من أسواق طرابلس. فبتمنى هيدا الفيديو يكون نال إعجابكم، وإذا حبيتوه ما تنسونا بال like وال share وال subscribe والكومنتات الحلوة مثلكم. وبتمنى من اللي ما عمل اشتراك بالقناة يعمل اشتراك ويفعل زر الجرس حتى يوصلوا كل جديد عن لبنان. بحبكم كتير وبكبر فيكم.